ال tôlier راه ما عنديش انا. والو. راه كاين اللي عنده ال tôlier. ما السيد. كتسمعش. كاين اللي عنده ال tôlier. شوف les vis، شوف les vis، ها انت. لا والو. سمعتي؟ ها ما سمعتي لا الصوت ديال الطرطيق لا حتى حاجه. اي واحد باغي يتقدى PC، هذا هو الفيديو اللي غادي يكون المرجع ديالك في المملكة المغربيه. عندي هنا ازيد من 10 الموديلات، كلهم فيهم كمية محترمه، HP، لينوفو، بمختلف الاثمنه ابتداء من 2100 درهم. عندي واحد التشكيلة محترمه من لينوفو. على سبيل المثال نبداو بهذا لينوفو ThinkPad T470 s Ultra Slim، تيجنا بال i5 7 génération، 8 جيجا في ال RAM، 256 جيجا SSD، 14 pouces، فقط 2199 درهم. الناس اللي بغات ال i7 ديالو، نفس ال PC غير هو i7 septième، غادي تاخذوا فقط ب 2499 درهم، 14 pouces، clavier rétro-éclairé، i7 septième ب 2499 درهم. هادو كاملين راه بالشاحن ديالهم ال original. دابا نخليو هادو، غنرجعوا ليهم. غادي نبداو الاخوان بهادي. شوف، هذه هي النوعه ديال هذا الفيديو هذا، ال HP EliteBook 840 G5 ال 14 pouces، clavier rétro-éclairé، العمارة ديال العماره، 5 huitième، 8 جيجا في ال RAM، 256 جيجا SSD، صلعت الالمان عمرها تحلات، 6 شهور ديال ال garantie في هذه البياسه هذه. جينا بالشكاره ديالها ال original ساوي 400 درهم فابور، وبالشاحن original 2799 درهم، 2799 درهم، وما بقاتش فيها الكمية بزاف. دابا نعاودو نرجعوا لينوفو. الناس العشاق ديال ال tactile، هذه ال X1 Yoga 360 درجه بالستيلو ديالها كما كتشوف معايا هنا، ها هو ستيلو ديالها. تجينا بالمواصفات ديال ال i5 الجيل العاشر، 8 جيجا في ال RAM، 256 جيجا SSD، clavier rétro-éclairé، full HD tactile. غادي تبقى لكم فقط 3799 درهم، ما كايناش 3850، فقط 3799 درهم. دابا غادي ندوزو لل HP محبوب الجماهير 840 G3. هذا الاخوان للاشاره، ال version ديال 128 تتباع ب 2100 درهم، انا غادي نبيع لك ديال 256 جيجا SSD، 14 pouces، تيجينا ب 8 جيجا في ال RAM، تيجينا ب 256 جيجا SSD، i5 sixième، clavier rétro-éclairé، 2099 درهم، حتى هو بالشاحن ديالو ال original. عندي واحد الهوته حتى هي، هذا راه هوته الاخوان، شو HP EliteBook 745 G6 ال 14 pouces rétro-éclairé، تجينا ب la AMD 7 Pro، Ryzen 7 Pro، l'équivalent ديال ال i7 huitième. حل معايا ودنيك مزيان، équivalent ديال ال i7 huitième في ال 14 pouces G6، 16 جيجا في ال RAM، 256 جيجا SSD. بشحال؟ فقط 2999 درهم. غادي تاخذ ال Ryzen 7 Pro ب 16 256. العمارة كلها متوفرة في هذا ال PC هذا بالشاحن ديالو ال original، النقا 10 على 10. دوزو دابا الهوته الاخرى ديال هذا الفيديو هذا. هذا اللوغو الجديد، ال design الجديد، G7. هذا الاخوان l'équivalent ديال ال i5 الجيل العاشر، تيجينا ب la AMD 5 Pro، 16 جيجا في ال RAM ماشي 8، 256 جيجا SSD، 14 pouces، clavier rétro-éclairé. شحال؟ ماشي 3800، ماشي 3600، فقط 3199 درهم بالشاحن original. للاسف الشديد فيه خمسة القطع فقط في هذا الموديل هذا. بالنسبة للناس اللي بغاو ال i5 dixième ديال ال Intel، نفس ال PC 840 G7، حتى هو 14 pouces، حتى هو rétro-éclairé، i5 dixième، 8 جيجا في ال RAM، 256 جيجا SSD، غيبقى لكم فقط ب 3700 درهم. للاشاره، راه تيتباع ب 4000 درهم في السوق. هو للاسف فيه جوج ديال القطع. عشاق ال ZBook ولكن ما تيحملوش الاحجام الكبيره، ال 14 pouces، هذا ZBook 14 U G6، i7 huitième، 16 جيجا في ال RAM، 256 جيجا SSD، double carte graphique، rétro-éclairé، l'écran full HD، غيبقى لكم فقط ب 3999 درهم. وهذا حتى هو عندي منه بياسه واحدة للاسف الشديد بالشاحن ديالها ال original. تندوي هنا على ال HP ال EliteBook 640 G10، ال génération ما قبل الاخيره، ال i5 الجيل 13، 16 جيجا في ال RAM، 256 جيجا SSD، قطعه واحدة للاسف الشديد. تتباع في السوق ب 5400 درهم، غندير معكم زوين، غنخلي لكم فقط ب 5099 درهم بالشاحن ديالها ال original. البياسه شبه جديده، نقية 10 على 10. وبالنسبة للناس اللي بغاو هاد البيسيات هادو، صلعت الالمان، السلعة النقا 10 على 10، ال garantie ديال المحل تتشبع. حنا راه كاينين في البرنوصي في الدار البيضاء، على الشارع ديال صهيب الرومي، en face مسجد الجزائر. توصيل راه تنديروه لجميع المناطق المغربيه. 06 01 35 07 07. تحياتي.